بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبك أستغيث فأغثني، وعليك توكلت فاكفني يا كافي. اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة، ويا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما. أنا عبدك ببابك، فقيرك ببابك، سائلك ببابك، ذليلك ببابك، أسيرك ببابك، ضعيفك ببابك، مسكينك ببابك، ضيفك ببابك يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين. مهمومك ببابك يا كاشف كرب المكروبين. عاصيك ببابك يا طالب الباريين. المقر ببابك يا أرحم الراحمين. الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين. المعترف ببابك يا رب العالمين. الظالم ببابك يا مأمل الطالبين. المسيء ببابك، البائس ببابك، الخاشع ببابك. ارحمني يا مولاي، أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر. مولاي أنت الرب وأنا العبد، وهل يرحم العبد إلا الرب. مولاي أنت المالك وأنا المملوك، وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي أنت العزيز وأنا الذليل، وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي أنت القوي وأنا الضعيف، وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي أنت الكريم وأنا اللئيم، وهل يرحم اللئيم إلا الكريم. مولاي أنت الرزاق وأنا المرزوق، وهل يرحم المرزوق إلا الرزاق. مولاي أنت العزيز وأنا الذليل، وأنت الغفور وأنا المذنب، وأنت القوي وأنا الضعيف. إلهي الأمان في ظلمة القبور وفي زيقها. إلهي الأمان في ظلمة القبور وزيقها. إلهي الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتها. إلهي الأمان عند وحشة القبور والزغطة. إلهي الأمان عند وحشة القبور وزغطتها. إلهي الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة. إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور. إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور، فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء. ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلهي الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها. إلهي الأمان يوم تشقق السماء بالغمام. إلهي الأمان يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. إلهي الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات، وبرزوا لله الواحد القهار. إلهي الأمان يوم
المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إلهي الأمان الأمان يوم ينادي المناد من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب أنت تعلم سري وعلانيتي فأقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعتني سؤالي. يا إلهي من كثرة الذنوب والعصيان من كثرة الظلم والجفا من نفس المطرودة من النفس المتبوعة للهوى من الهوى أغثني يا مغيث عند تغير حالي. إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير. اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني. يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين. حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبك أستغيث فأغثني وعليك توكلت فاكفني يا كافي. اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة ويا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما. أنا عبدك ببابك فقيرك ببابك سائلك ببابك ذليلك ببابك أسيرك ببابك ضعيفك ببابك مسكينك ببابك ضيفك ببابك يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين. مهمومك ببابك يا كاشف كرب المكروبين. عاصيك ببابك يا طالب الباريين. المقر ببابك يا أرحم الراحمين. الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين. المعترف ببابك يا رب العالمين. الظالم ببابك يا مأمل الطالبين. المسيء ببابك البائس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر. مولاي أنت الرب وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا الرب. مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي أنت الكريم وأنا اللئيم وهل يرحم اللئيم إلا الكريم.
مولاي مولاي أنت الرزاق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرزاق مولاي مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وأنت الغفور وأنا المذنب وأنت القوي وأنا الضعيف إلهي الأمان في ظلمة القبور وفي زيقها إلهي الأمان في ظلمة القبور وزيقها إلهي الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتها إلهي الأمان عند وحشة القبور والزغطة إلهي الأمان عند وحشة القبور وزغطتها إلهي الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء ومن في الأرض إلا من شاء الله إلهي الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها إلهي الأمان يوم تشقق السماء بالغمام إلهي الأمان يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب إلهي الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار إلهي الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا إلهي الأمان يوم ينادي المناد من بطنان العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب أنت تعلم سري وعلانيتي فأقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعتني سؤالي يا إلهي من كثرة الذنوب والعصيان من كثرة الظلم والجفا من نفس المطرودة من النفس المتبوعة للهوى من الهوى أغثني يا مغيث عند تغير حالي إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وبك أستغيث فأغثني وعليك توكلت فاكفني يا كافي
اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة، ويا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما، أنا عبدك ببابك فقيرك ببابك سائلك ببابك ذليلك ببابك أسيرك ببابك ضعيفك ببابك مسكينك ببابك ضيفك ببابك يا رب العالمين، الطالح ببابك يا غياث المستغيثين، مهمومك ببابك يا كاشف كرب المكروبين، عاصيك ببابك يا طالب الباريين، المقر ببابك يا أرحم الراحمين، الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين، المعترف ببابك يا رب العالمين، الظالم ببابك يا مأمل الطالبين، المسيء ببابك البائس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي أنت الغافر وأنا المسيء وهل يرحم المسيء إلا الغافر، مولاي أنت الرب وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا الرب، مولاي أنت المالك وأنا المملوك وهل يرحم المملوك إلا المالك، مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وهل يرحم الذليل إلا العزيز، مولاي أنت القوي وأنا الضعيف وهل يرحم الضعيف إلا القوي، مولاي أنت الكريم وأنا اللئيم وهل يرحم اللئيم إلا الكريم، مولاي أنت الرزاق وأنا المرزوق وهل يرحم المرزوق إلا الرزاق، مولاي أنت العزيز وأنا الذليل وأنت الغفور وأنا المذنب وأنت القوي وأنا الضعيف، إلهي الأمان في ظلمة القبور وفي زيقها، إلهي الأمان في ظلمة القبور وزيقها، إلهي الأمان عند سؤال منكر ونكير وهيبتها، إلهي الأمان عند وحشة القبور والزغطة، إلهي الأمان عند وحشة القبور وزغطتها، إلهي الأمان في يوم كان مقداره 50,000 سنة، إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور، إلهي الأمان يوم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء، ومن في الأرض إلا من شاء الله، إلهي الأمان يوم زلزلت الأرض زلزالها، إلهي الأمان يوم تشقق السماء بالغمام، إلهي الأمان يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب، إلهي الأمان يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار، إلهي الأمان يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا، إلهي الأمان يوم ينادي المناد من بطنان العرش،
أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون وأين الخاسرون وأين الخاسرون هلموا إلى الحساب أنت تعلم سري وعلانيتي فأقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعتني سؤالي يا إلهي من كثرة الذنوب والعصيان من كثرة الظلم والجفا من نفس المطرودة من النفس المتبوعة للهوى من الهوى من الهوى من الهوى أغثني يا مغيث عند تغير حالي إلهي إني عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير اللهم إن ترحمني فأنت أهل وإن تعذبني فأنا أهل فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين حسبي الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.